السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم نهار جديد وفيديو جديد كالعاده. مرحبا بكم الاصدقاء ديالي القدام الجداد اللي غيدخلوا معايا جداد ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الفيديو خفيف وظريف، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. تحت طلب بعض الاخوات اللي قالوا بغينا فيديوهات يكونوا فيديو غير على واحد الحاجه. مثلا بحال اليوم غندير لكم فيديو على لاستيك، كيفاش نركبوا لاستيك للسروال. ان الا ركزنا غير على واحد الحاجة في السروال ولا في القميجه ولا في شي حاجه، انه المبتدئ تيعرف تيقدر يفهم واحد شوية احسن من الا شاف الموديل كله. وانا قلت مرة مرة غادي نبقى ندخل لكم هاد les vidéos الصغار باش تستافدوا منهم، وكنتمنى الفيديو يعجبكم. واللي عجبته القناة ديالي، اللي ما مشترك معايا في القناة يشترك معايا وفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله. وما تنسونيش في les likes وفي ال partage الا جات على خاطركم. وانتم معايا هاد السروال لاستيك اللي درت ليه taille XL عند مولاتو، درت ليه 60 سنتيم، الا طويناها كتعطينا 30. ولاستيك هو هذا والسروال هو هذا. déjà حطيت لكم القميجه ديال هاد السروال. غير واحد الحاجة دابا، هاد السروال انه مولاتو بغاتو يجي عريض شويه. لاستيك الا درناه كبير غيجيها لاستيك كبير، وإلا درنا لاستيك صغير غيجيها مزير عليها، وإلا درناه كبير غادي يجي كبير عليها. وإلا جريناه دابا خصو يكون قدو قد هذا، ولكن انا الا جريت دابا لاستيك تيجي السروال كبر من لاستيك بواحد 6 سنتيم تقريبا. ولكن غنوريكم دابا كيفاش تبقاو تخدموا بحال هاد les tailles. دابا كنشدو لاستيك كنكروازيوه بحال هكا وكنخيطو، كنديرو فيه خياطة هكا وهكا وهكا، وكنديرو واحد الضريبة في الوسط باش كيتشد مزيان الا جريناه. دابا غنخيطو بحال هكا. كنخيطوه بحال هكا غير باش يشد راسو ما يتحل ولا شي حاجة. السيك ديالنا دابا هو هذا. كنجيبو السروال ديال السيدة كنحلوه بحال هكا، كنحطو لاستيك على الداخل ديال السروال. نحاول نحل هاد الخياطة كتجي حسن الا حليناها. فيما بديتو، ماشي ضروري تبدا من شي بلاصة، ولكن فيما بديتو. انا بغيت نبدا هنا، من هنا بغيت نبدا لاستيك. بدات غير الخياطة الاولى. شنو كندير؟ كنخيط واحد شوية كيتشد لاستيك مع السروال، وكنحاول نجر مزيان. اللي قدرت نجر لاستيك بزاف، ولكن الثوب غادي نحاول ندفع الثوب واحد شوية باش نشرب داكشي اللي بقى ليا. هانتوما بحال هكا غنبقى نخدم وندفع الثوب ديال السروال، ولاستيك غادي نجرو فوق الجهد. هانتوما بحال هكا، واخا تكون فيها التكميشه ماشي مشكل، كنبقى نشدها بشوية بشوية حتى ما تتوليش تكميشه. كندير بحال قلتي غير شربته، ماشي ندير فيه les froisses ولا شي حاجة، لا، باش نحاول هاد لاستيك يجي قد السروال. كنجر غير واحد تقريبا بحال كنشرب غير واحد سنتيم تقريبا، كنخلي السورجي كيبان. كنجي لهنا كنراقب لاستيك ديالي، ياك ما بقى ليا بزاف اولا ياك ما بقى ليا لاستيك اكثر من الثوب بحال هكا. كندير بحال هكا، كندير بحال هكا. انتما باقي ليا بزاف، يعني خصني نشرب اكثر من اللي كنشرب قبيلة. كندير بحال كندير les froisses، هو ماشي les froisses. نحاول نخرج غير السوجي. ولو يكونوا les froisses راه كان ملي كتخيط الخياطة الثانية كلشي ما كيبانش. غير لاستيك نجروه مزيان مزيان. دابا ملي كنراقب لاستيك ديالي كنلقاه هو هذاك، شفتوه جاني شاد. انا فيما شربتوه ماشي مشكل. لاستيك ديالنا كما كتشوفوا خيطناه بحال هكا، وهنا كيبان بحال هكا. شنو كنديرو؟ كنمشيو لواحد الخيطه في هاد الخيطه ديال هنا. علاش مشينا للخيطه؟ باش ما يكونش فيه ال décalage. غنحلو واحد شوية بحال هكا وغنتني لاستيك ديالي كما كتشوفوا. سمحوا لي بعض المرات كنوريكم وتنضرب بيدي ما كيبان لكم والو، حتى كنتفرج في الفيديو حتى نشوف بلا الا ضربتكم. كنديروه بحال هكا وحتى ندخلوه تحت البرا بحال هكا. ولكن هنا دابا هاد الخيطه هي اللي خصكم تردوا ليها البال مزيان باش ما يكون فيها ال décalage وباش تجي مقاده. هانتوما واخا كاينين هاد les fronces اللي كاينين عندنا في الاول، هانتوما كنخيطو دابا كنجرو هنايا، هنا لاستيك يوصل الثوب ديالنا. كندوز حدا السورجي، السورجي براسو هانتوما كنجر وكنحاول نجر السروال هكا باش كيجي السروال مخيط مقاد. يعني ما تجروش الثوب لهاد الجهة، خص يجي هكا كل واحد يمشي الفاس ديال الاخر. نحاولوا هنا فاش كاين les fronces نجرو كما قلت لكم واحد شوية حتى يتقاد من هنا، خص يجي لاستيك مع الثوب ماشي. دابا غنشوفوا لاستيك ديالنا كي جانا. لاستيك ديالنا البنات هو هذا كما كتشوفوا، ها هو شفتوه. حتى الا فيه دوك les fronces راه ما كيبقاوش كيبانوا. هانتوما هذا هو لاستيك ديال السروال. كتشوفوا دابا بحال الخلف ديالو، الخلف هو هذا. كتشدوا l'étiquette، كيتباعوا les étiquettes، كنديروه هنا باش نعرفوا، باش اللي بغى يلبس شي واحد كيجي ساهل كيشوف l'étiquette كيعرف اللور من القدام. وهذا هو السروال ديالنا. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. الا كتستافدوا من هذا الفيديو كما كنقول لكم دائما، كتبوها لي في التعاليق، وغادي نبقى نخدم معكم بحال هاد الفيديوهات غير صغار وتستافدوا منهم، بحال كيفاش نخيطوا ال col، كيفاش نديروا لاستيك للصايه، كيفاش نديروا للسروال، كيفاش شحال les modèles تيكونوا غير صغار، تيكونوا الفيديو غادي يكون غير صغير والموديل غيكون غير خفيف وغادي يعجبكم ان شاء الله وتستافدوا منه.